اسفي اشتهرات بالبحر والطين والعراقة، ولكن كاين واحد السؤال كيبقى حاضر في كل حكاية قديمة: القايد عيسى بن عمر. القايد عيسى ماشي غير مسؤول محلي، كان واحد الشخصية قوية اللي لعبت دور كبير في تنظيم الحياة في المنطقة، في واحد الزمان اللي كانت فيه المدينة كتواجه تحولات كبيرة. كان معروف بالحكمة ولكن حتى بالصرامة. كيحكي التاريخ انه كان ديما واقف في وجه الفوضى، كيدافع على استقرار القبائل والمجالات اللي كان مسؤول عليها. فعلا كاين روايات شفويه في اسفي والمناطق اللي كانت تابعه ليه كتقول ان القايد عيسى بن عمر كان شخصية قوية بزاف، وفي شي روايات كان كيتوصف حتى بالطاغية. ولكن المهم نوضحوا واحد الحاجة، هذا النوع من الشخصيات في العهد القديم دائما كيكون حولهم جدل كبير، حيت التاريخ الرسمي شيء والذاكرة الشعبية شيء اخر. علاش كان كيتوصف بالطاغية؟ كيقولوا انه كان صارم جدا في التعامل ديالو مع المخالفين، وكان كيستعمل السلطة ديالو بطرق قاسية في بعض الاحيان. كاين اللي كيشوفو قائد قوي قدر يحافظ على الامن في المرحلة اللي كانت فيها المنطقة كتعيش اضرار كبيرة، واللي عاشوا معاه مباشرة هما اللي نقلوا صوراتهم. وحدين قالوا باللي رجل عادل ولكن قاسح، وحدين قالوا كان طاغية وما كيعرفش الرحمة. وانتم شنو بان لكم؟ ما تنساوش متابعه الصفحة باش تدعمونا نكملوا في هذا المحتوى الهادف. تبارك الله عليكم.